كتير بيعوز الجسم يرتاح، مش دايما بدنا نعبي وقتنا ونملي ال schedule تبعنا. اكيد هذا شيء كتير مهم لما نكون عم نأجل امور، لما نكون عم نخسر وقت وايام وما نكون عم نعمل شيء، لانه ال planning هو كتير بيساعدنا ننفذ امور ونعمل قصص وما يمرق النهار او الجمعة او الاسبوع او حتى السنة من دون ما نكون عملنا امور عن جد يعني نحن بدنا اياها. بس مرات كمان الجسم بحاجة يرتاح ونحن بحاجة نرتاح. فاذا شي مرة هيك حسيتوا انه عبالكم تقعدوا ما تعملوا شي، يمكن تاخدوا فنجان قهوة مع view حلو، تقروا شي كتاب هيك motivational، او تسمعوا شي motivational، او تسمعوا موسيقى بتحبوها، هيك تتمتعوا باللحظة. ولو كانت لحظة مش عم تعملوا الا هالامور فيها، مش غلط ابدا، بالعكس تسمعوا لجسمكم.